السلام عليكم حبيباتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. هنايا راح نلبي طلب الاخت اللي قالت لي يا ام اصاله كليت بيتزا عند واحدة حبيبتي وجات تهبل وتطوط، يعني الفرماج تاعها هكا يطوط، وحنا كما نشوفوا publicité هذيك الحاجة تطوط يا قلبنا يطوط معاها. عندي هنايا المقادير، بيتزا تاعها ساهله خلاص. عندي هنايا كاس الحليب، ولو عندي هنا نزيد له الماء فقط. عندي هنايا فنجان زيت نباتي، عندي هنا زوج فرماجات، تقدري ديري حتى 3 4 كيما تحبي انتي ولا الفرماج يعني تحبيه ولا لا لا. عندي هنا زوج من هادو، زوج غميق من هادو تاع الفرينة، وعندي هنايا خميره الكسرة زوج ملاعق صغار فقط. هادو واش نحتاجو، والملح طبعا. نبداو الطريقة مع بعضنا ونقولوا بسم الله. نجيب لنا الملح هكا، نديرو هنا شوية سكر، شوية يعني هكا برك. نجيب هنا الفرماج، بيتزا تاع اليوم فرماج في فرماج هكا. يعني البيتزا هذه متعوديش خلاص تستغناي عليها، خلاص خلاص على بالي راح تعجبكم بزاف. اللي حبسوا على الوصفات مكتوبة يروحوا لل groupe مطبخ ام اصاله هكا. حطيت الزيت ونحرك، انا هنا ولدي قريب يقولوا لي ماما ديري هنا كل يوم، tellement تجي بنينه وتجي تقرمش. انا ما نحبش البيتزا اللي تجي طرية بزاف. عندي هنا زوج ملاعق صغار خميره هكا، ما همش معمرين هكا. ونخلط ونجيب الحليب تاعي. الحليب لا شتا تزيدي له الماء، انا نزيد له شوية ماء. انا هنا راني زدت الماء، بيتزا تاع اليوم يعني تجي ذوق تاعها فرماج وتجي هايلة والله، خير من اللي تشريها من برا. نحركها مليح مليح تتولي لي عجينه مليحة. هنا بعد ما لميتها ولات عجينه، نجيب هنا شوية فرينه ونحطها هنا. هاهي نحكم ندير لها هكا، يعني نرطب لها الوجه تاعها، ما نعجنها ما والو. هاهي نحلها هكا ونحطها هنا. نجيب هنا الفرماج، هنا فرماج موتزاريلا، نتحداكم وتقولوا لي ما عجبتناش. هكا ونلم. نجيب هنا شوية فرينه ونحاول نغلقها من هنا. نخليها ترتاح شوية، نغطيها نحطها في بلاصة ونحطها نغطيها ونوجد انا الطماطم تاعي ونرجع لكم هكا. وقصي هنايا الزيتون الاخضر ولا الاسود كما تحبي. كاين اللي ما يحبوش يعني ال goût تاع الزيتون هنايا الطماطم ما يديروهاش، يديروا غير من فوق وينحيو هكا. هنا شوية ملح هكا، وهنا شوية فلفل اسود فقط. هذا واش نحتاج. نخلطها مليح مليح ونروحوا للعجينه هكا. شوفوا هنا كيفاه تنفخت ولات على الكيف. نقسمها على اثنين ونبدا نخدم. هنا ديري بالاشكال اللي تحبي انتي. ونبدا نطرح. هنا نحلها هكا الليلة هكا، ونجيب ندير مثلثات. كما تقدري ديريها يعني طويلة ولا كما تحبي. نكملهم كامل هكا ونرجع لكم. انا درتهم هكا مثلث، يعني الاشكال انت حره كيف ديريهم. تنقبيها مليح وتحطي الطماطم تاعك وحاولي تعدليها غير بيدك هكا الى اخره. انا نكملهم كامل هكا ونرجع لكم. هنا تقدري ديري بالحار، تقدري ما ديريش. ما هذه بالحار والاخرين ما نديرهمش بالحار. نجيب هنا الجبن تاعي ونحط من فوق هكا، وشعلت الفرن تاعي انايا نطيبهم من تحت ونزيد نطيبهم من فوق ونرجع لكم. هاي البيتزا تاعنا بعد ما طابت جات تهبل تهبل. شوفوا هنا جات يعني هايلة. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا لي الخبر. مبقى لي غير نقول لكم سلام.